بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فهذه دورة تأسيسية لتعليم اللغة العربية للناطقين بغيرها، وتمثل المستوى الأول للمبتدئ، وتتكون الدورة من 10 دروس يتم من خلالها محاولة تنمية المهارات المختلفة: الاستماع والتحدث والقراءة والكتابة بشكل مبسط. ويحتوي الدرس العاشر على تدريبات على قراءة نصوص تشتمل على مواقف حياتية مختلفة. وسيكون المتعلم في نهاية هذه الدورة إن شاء الله تعالى قادراً على قراءة كثير من المفردات والتراكيب والنصوص العربية بطريقة صحيحة. الدرس الأول: التعرف على الحروف الهجائية ومسمياتها. مجموع الحروف الهجائية 28 حرفاً. هيا بنا نتعرف على كل حرف. نسجل من هذا. ألف، باء، تاء، ثاء. ألف في أول كلمة أرنب، باء في أول كلمة بقرة، ثاء تمر، ثاء ثمرة. ألف، باء، تاء، ثاء. ألف تكتب هكذا: ألف في أول كلمة أرنب، باء في أول كلمة بقرة، تاء تمر، ثاء ثمرة. وهذه الحروف الباء والتاء والثاء متشابهات في الكتابة، في الصورة والكتابة. جيم، حاء، خاء، دال، ذال. الجيم والحاء والخاء متشابهات في الصورة والكتابة، ولكن انظروا إلى النقطة داخل الجيم هكذا، وليست هناك نقطة على الحاء أو داخلها، والنقطة موجودة فوق الخاء. والدال والذال أيضا متشابهان، والفرق بينهما أن الدال ليس فوقها نقطة والذال فوقها نقطة. فهذه الحروف الجيم والحاء والخاء متشابهات، والدال والذال متشابهان. الجيم مثل جمل، حاء حمل، خاء خروف، دال دجاجة، ذال ذيل. راء زاي، سين شين، صاد. الراء والزاي متشابهان في الصورة والكتابة. انظروا إلى الراء ليس فوقها نقطة، والزاي فوقها نقطة. والسين والشين متشابهان في الصورة والكتابة أيضا. انظروا إلى السين ليس فوقها نقط، والشين فوقها 3 نقط. راء مثل رقبة، رقبة، زاي زهرة، سين سمكة، شين شجرة، صاد صقر. ضاد طاء، ظاء، عين، غين، فاء.
الضاد متشابهة مع الصاد. الصاد أخذناها، الصاد ليس فوقها نقطة والضاد فوقها نقطة، وهما متشابهان في الصورة والكتابة. والطاء والظاء متشابهان أيضا، انظروا إلى الطاء ليس فوقها نقطة والظاء فوقها نقطة. والعين والغين متشابهان، العين ليس فوقها نقطة والغين فوقها نقطة. ضاد ضبع، طاء طائر، ظاء ظبي، عين عين، غين غار، فاء فراشة، قاف كاف، لام ميم، نون هاء. قاف، القاف والفاء متشابهان، الفاء عليها نقطة والقاف هنا فوقها نقطتان. قاف كاف لام ميم نون هاء. قاف قمر، كاف كلب، لام لبن، ميم موز، نون نخل، هاء هرم. واو ياء، واو وردة، ياء يد. بعد عرض الحروف الهجائية 28 والتعرف عليها، لا بد من التفريق جيدا في النطق بين الحروف التي ربما تتشابه في النطق عند البعض فيخلط بينها في النطق، مثل الهمزة والعين، والتاء والطاء، والثاء والسين، والذال والزاي، والسين والصاد. إذن لا بد من الانتباه جيدا في نطق الهمزة والعين، وفي نطق الثاء والسين، ونطق التاء والطاء، والذال والزاي، والسين والصاد. ننتقل إلى الحروف الهجائية بحركة الفتح في أول ووسط وآخر الكلمات. الألف همزة فوقها حركة الفتح تنطق وتكون صورته هكذا في أول الكلمة، وتكون صورته هكذا في وسط الكلمة، وصورته هكذا في آخر الكلمة. في أول الكلمة أكلا، في وسط الكلمة مثل سألا، في آخر الكلمة برأ. حرف الباء محرك بحركة الفتح ينطق باء، الباء فوقها فتحة تنطق باء، تكون صورته هكذا في أول الكلمة، وهكذا في وسط الكلمة، وهكذا في آخر الكلمة، باء كاملة. أول الكلمة مثل برعا برعا، وسط الكلمة ذبحا، آخر الكلمة كتبا. حرف التاء محرك بحركة الفتح، التاء فوقها فتحة تنطق تا. في أول الكلمة تكون صورته هكذا، وهكذا في وسط الكلمة، وهكذا في آخر الكلمة. الحرف يكون كاملا آخر الكلمة.
في أول الكلمة تركا، في وسط الكلمة رتعا، في آخر الكلمة نبتا. ثاء، حرف الثاء محرك بحركة الفتح ينطق ثاء، الثاء فوقها فتحة تنطق ثاء. انظروا إلى صورته في أول الكلمة وصورته في وسط الكلمة تكون هكذا، وتكون صورته هكذا في آخر الكلمة. أول الكلمة ثردا، وسط الكلمة نثرا، آخر الكلمة حرثا. جاء، حرف الجيم محرك بحركة الفتح أو الجيم فوقها فتحة تنطق جاء، تكون صورته هكذا في أول الكلمة، جاء في وسط الكلمة يكون هكذا، وجاء في آخر الكلمة تكون الجيم كاملة. أول الكلمة جرحا، وسط الكلمة وجدا، آخر الكلمة خرجا. حاء، حرف الحاء محرك بحركة الفتح أو الحاء فوقها فتحة تنطق حاء، حاء في أول الكلمة حرقا، حاء في وسط الكلمة تكون صورته هكذا سحرا، حاء في آخر الكلمة شرحا. خاء، حرف الخاء محرك بحركة الفتح أو الخاء فوقها فتحة تنطق خاء، خاء، خاء في أول الكلمة تكون صورته هكذا مثل خلقا، في وسط الكلمة دخلا، في آخر الكلمة تكون صورته هكذا صرخا. دا، حرف الدال محرك بحركة الفتح أو الدال فوقها فتحة تنطق دا، دا أول الكلمة دهنا، دا وسط الكلمة تكون صورته هكذا مثل خدما، دا في آخر الكلمة تكون صورته هكذا مثل طردا. ذا، حرف الذال محرك بحركة الفتح أو الذال فوقها فتحة تنطق ذا، تكون صورته هكذا في أول الكلمة مثل ذهبا، ذا في وسط الكلمة مثل خذلا، ذا في آخر الكلمة مثل أخذا، ولا بد من خروج اللسان عند النطق بالذال ذا. را، حرف الراء محرك بحركة الفتح أو الراء فوقها فتحة تنطق را، را في أول الكلمة رسما، را في وسط الكلمة ترسم هكذا فرشا، را في آخر الكلمة هجرا. زا، حرف الزاي محرك بحركة الفتح أو الزاي فوقها فتحة تنطق زا، زا، زا في أول الكلمة مثل زعما، زا في وسط الكلمة تكون صورته هكذا خزانا، زا في آخر الكلمة رمزا، ولا بد أن ننتبه أن زا لا نخرج اللسان عند النطق بحرف الزاي، زا. سا، حرف السين محرك بحركة الفتح أو السين فوقها فتحة تنطق سا، سا في أول الكلمة مثل سجدا، سا في وسط الكلمة مثل لسعا، سا في آخر الكلمة تكتب هكذا سين كاملة مثل جلسا. شا،
حرف الشين محرك بحركة الفتح أو الشين فوقها فتحة تنطق شا. شا أول الكلمة شكرا. شا وسط الكلمة نشرا. شا آخر الكلمة تكون صورته هكذا أو يكتب هكذا مثل نهشا. صا حرف الصاد محرك بحركة الفتح ينطق صا. الصاد فوقها فتحة تنطق صا. صا في أول الكلمة صدقا. صا في وسط الكلمة مثل نصرا. صا في آخر الكلمة يكتب هكذا في آخر الكلمة نقصا. ضا الضاد فوقها فتحة تنطق ضا. حرف الضاد محرك بحركة الفتح ينطق ضا. ضا في أول الكلمة ضربا. ضا في وسط الكلمة تكتب هكذا حضرا. ضا في آخر الكلمة تكتب هكذا ضاد كاملة عرضا. طا حرف الطاء محرك بحركة الفتح أو الطاء فوقها فتحة تنطق طا. طا. طا في أول الكلمة طحنا. طا في وسط الكلمة تكتب هكذا مثل نطقا. طا في آخر الكلمة مثل خلطا. ظا حرف الظاء محرك بحركة الفتح ينطق ظا أو الظاء فوقها فتحة تنطق ظا. ظا لا بد من إخراج اللسان عند النطق بها. الظا. ظا في أول الكلمة ظهرا. ظا في وسط الكلمة نظرا. ظا في آخر الكلمة لحظا. ع حرف العين محرك بحركة الفتح ينطق ع. العين فوقها فتحة تنطق ع. ع في أول الكلمة تكتب هكذا مثل عزما. ع في وسط الكلمة وعدا. ع في آخر الكلمة جمعا. وعدا العين هنا مفتوحة لأنها لم تتصل بشيء قبلها، لم تتصل بحرف قبلها. فإذا قلنا سعد ممكن أن نغمض العين ونغلقها هكذا. ع في آخر الكلمة تكتب كاملة مثل جمعا. غ حرف الغين محرك بحركة الفتح أو الغين فوقها فتحة. غ أول الكلمة غرسا. غ وسط الكلمة نغما. غ آخر الكلمة مضغا. تكتب غين كاملة آخر الكلمة. فا حرف الفاء محرك بحركة الفتح. فا الفاء فوقها فتحة تنطق فا. فا في أول الكلمة مثل فرضا. تكتب الفاء هكذا في أول الكلمة. وفي وسط الكلمة نفعا. وفي آخر الكلمة حذفا. تكتب فاء كاملة. قا حرف القاف محرك بحركة الفتح ينطق قا. قا في أول الكلمة تكتب هكذا مثل قذفا. قا في وسط الكلمة تكتب هكذا مثل وقعا. قا في آخر الكلمة مثل سرقا. قاف كاملة. كا حرف الكاف محرك بحركة الفتح ينطق كا. الكاف فوقها فتحة تنطق كا. كا أول الكلمة مثل كتبا. كا وسط الكلمة ذكرا. كا آخر الكلمة تركا.
لا. حرف اللام محرك بحركة الفتح ينطق لا. اللام فوقها فتحة تنطق لا. لا أول الكلمة لجأ. لا وسط الكلمة ولدا. لا آخر الكلمة عزلا. ما. حرف الميم محرك بحركة الفتح ينطق ما. الميم فوقها فتحة تنطق ما. ما أول الكلمة مسحا. ما وسط الكلمة غمصا. ما آخر الكلمة رسما. نا. حرف النون محرك بحركة الفتح ينطق نا. النون فوقها فتحة تنطق نا. نا أول الكلمة نفعا. نا وسط الكلمة تكتب هكذا مثل منحا. نا آخر الكلمة عجنا. عجنا النون كاملة تكتب النون كاملة آخر الكلمة. ها. حرف الهاء محرك بحركة الفتح ينطق ها. الهاء فوقها فتحة تنطق ها. ها تكتب هكذا في أول الكلمة مثل هجرا. ها وسط الكلمة نهبا. ها آخر الكلمة ندها. تكتب هكذا في آخر الكلمة مثل ندها. و. حرف الواو محرك بحركة الفتح ينطق و. الواو فوقها فتحة تنطق و. و أول الكلمة وعدا. و وسط الكلمة مثل نورا. و آخر الكلمة رخوا. الواو تكتب هكذا آخر الكلمة. يا. حرف الياء محرك بحركة الفتح أو الياء فوقها فتحة تنطق يا. يا. يا أول الكلمة يكتب هكذا مثل يمنا. وفي وسط الكلمة يكتب هكذا مثل سيرا. وفي آخر الكلمة يكتب ياء كاملة مثل روايا. والآن ننتقل إلى التدريبات. ألف. استمع وضع خطا تحت الحرف المسموع. 1. أمل. أمل. الحرف الناقص هنا أ، أمعاء، أمجا. 2. قمر. قمر. الحرف الناقص هنا س، أمشى، أمقى. نخلة. نخلة. الحرف الناقص هنا خاء ساكنة، أم حاء ساكنة، أم ميم ساكنة. بناء على ما سمعت. الإجابة: الحرف المسموع في رقم 1 آ. أمل آ. وفي 2 قا. قمر قا. وفي رقم 3 نخلة الخاء الساكنة. باء. انطق ما يلي مراعيا النطق السليم للحرف. 1 أمل. عمل. أمل عمل.
هناك فرق بين نطق آ وعا. أمل، عمل. 2 ثمر، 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 ثمر. هناك فرق بين نطق ثاء السين المفتوحة وثاء الثاء المفتوحة، لا بد من خروج اللسان عند النطق بالثاء. ثمر، ثمر. 3 ذيل، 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 ذيل. لا بد أن نفرق بين الذال والزاي. الذال لا بد من إخراج اللسان عند النطق بالذال. ذيل، ذيل. 4 درك، ترك، درك، ترك. هناك فرق بين نطق د وبين نطق ت. د، ت. درك، ترك. 5 برك، فرك، برك، فرك. هناك فرق بين نطق باء وبين نطق فاء. هناك فرق بين الباء المفتوحة والفاء المفتوحة. سأل، سعل، سأل، سعل. هناك فرق بين نطق آ وعا. سأل، سعل. جيم رتب الحروف لتكون كلمة عربية صحيحة. هناك بعض الحروف سنرتبها لنكون كلمة صحيحة. الكاف المفتوحة ك، آ، لا. لا، اللام، ما، جا. ما، قا، راء ساكنة، راء ساكنة، واو مفتوحة، دال. إجابة السؤال السابق: ترتيب الحروف وتكوين الكلمة الصحيحة. الكلمة الأولى أكلا. الكلمة الثانية جمل. الكلمة الثالثة قمر. الكلمة الرابعة ورد.